سلام شيرات، كي راكم؟ صافا؟ نتمنى تكونوا مليح. نفس الفيديو اللي درته عندي توجور مشكل مع هاد التليفون، راني دايره هاد الشارجه. نفس الفيديو جيتكم بهذا البنات، هذه تاع ليدل. كاين بزاف الشيرات يتبعوا ليدل ويعجبهم لي بروموسيون تاع ليدل، غادي نوريكم واش غادي يجيبوا. انا بصراحه الحاجه اللي تعجبني في ليدل الزيت اللي يديروا بروموسيون انورو حاس وانورو 3 دولار يديروه ناتشال. غادي يديروا البنات لو 15 فيفري، سامدي لو 15 فيفري، لو 15 فيفري بالسبت غادي يديروا البنات هاد الزيت 3 لتر. ما غاديش يديروا 1 لتر، من دار يديروا 1 لتر، غادي يديروا 3 لتر. غادي يديروا ب 3.49€. هي غادي يطيح 1 اورو شي حاجه، هي 18% 4.49€، هي 18%. هذيك هي 1 اورو 3 سي با شير بنات. صراحه رخيص الزيت تاعهم شباب وكلشي من فيه، لا ريحه لا حتى حاجه. وكاين هذا الطون هذا كاين يشري ناتشور، انا ماشيش ناتشور، شري تاع الزيت بنات. انا يعجبني الزيت هاد الطون هذا تاع الزيت، انا ندير به لي سالاد راكم عارفين. كاين هذا 1.49€، غادي يولي 1.99€، 25% 1.49€. باش نوريكم كلشي باين. وكاين هاد لي كريب هادو دايرين 99 سنتيم. مازال البنات ما غنديرهم حتى 15 فيفري، قلت لكم غادي مع الكاميرا يبان لكم معوج. هذا 15 فيفري 15 فيفري الكريب انا نديرهم غير تاع الدار، ما نبغيش تاع زعما بصراحه. كاين هاد القش بنات، قش تاع ليدل، هادو بوغ لي غارسون شاشره سراوي كيما هادو تاع تجي وخيره 11.99. المهم غادي نديرهم 11.99. غادي يجيبوا هاد التيكويت تاعنا الشابين تاع الشاشره هذا 4.99€. هادو لي زاديداس 12.99، 13€. وكاين هاد القنايج، كاين انا عجبتني هادي في الصراحه. ستيل تاع الشاشره اللي بغيت، كل واحد والستيل تاعه. كاين لي الشاشره هادو ما تعجبهمش، فوالا. كاين اللي ما تعجبش الشاشره هاد الستيل، كل واحد والستيل تاعه. انا حاجه اللي هبلتني في اللي غادي يجيبوها هاد الشوميز هادي غادي يجيبوها غير ب 6.99€. شابه بزاف. شوفوا نورمالمون بينت لكم، ها هي 6.99€. وفيها كيما هذا كتشوفوا هنايا كيفاش داير. كلشي وحده ونوريها لكم ان شاء الله. غادي نشريو يبقاو ان شاء الله، راكم عارفين كلشي يدوه. كاين هادو لي زاد الصيدون، هادو تاع الرباع، هادو 5.99. بصح انا مبغيهمش، ما يعجبونيش. وحاجه اللي عجبتني حتى هي حاجه اللي عجبتني السروال تاعهم شباب. انا خطره شي واحد السروال عجبني بزاف، هذا 11.99. وكاين هاد الشوميز هادو ما عجبونيش، جاني كنت هادوك الشاشره دايرينهم عليها كيفهم. هنايا 12.99 كاينين. هادو وينتا هادو غادي نجيبهم لا لو 17 فيفري. هادو حتى مازال ما جابوهم. هذا الجديد اللي غادي ان شاء الله يجيبوه. غادي نوريكم، غادي نبقاو راني قزيه باش غادي نجيبكم. وكاين هادو البنات، هادو باش هادو انا نديرهم تيجيو في بلاكاريت. هادو ماعرفتش باينين لكم مليح. غادي يجيبوهم غير ب 5.99€. فيهم زوج، قولي 2.50 ولا حاجه الوحده. وكاين هادو لي طابيل غادي يجيبوهم 2.99 شابين هادو. وكاين هادو اللي يرونجو فيهم الصبابط هذوك، شفتو كي دايرين 19.80€، 20€. قولي 20€. هادي شفتو كيفاش داير. كاين اللي تعجبه، كاين اللي ما تعجبهش. وريتو كاين هادي اللي ترانجي الاخر ديال 99. معليش نبغي نوريكم كيما هكا وقاسي، بصح يبان عوج في التليفون، يبان عوج ما عرفتش علاه. المهم كاين هذا اللي غادي يجيبوه، هذا الحداد هذا هذا 11.99€ البنات. وكاين هذا النورمال 19.99€. انا عجبني هذا، حتى هذا مليح، حتى
هذا مليح. هادو فابير البنات، هادو راه مي فابير، حتى هذا وقيلا فابير، وا فابير هذا. كاين هادي تاع البلانشا هادي اللي يحطوا فيها كي تحدي 4.99. وقيلا بلانشا هادي وقيلا ايوا انا عجبني هذا. هاد بغيت نشري القش دايرين غادي يديروا 20 غادي يجيبوها. كاين هاد السله 6.49. كاين هادو بون دو سياسيك علاش نقول سياسيك. فوالا نوريكم حاجه اللي مهمه، حاجه اللي مليحه اللي عجبتني. هاد لاسبيراتور البنات ديجا كانوا جابوها ولا الا كانت كيفها البنات راهي روعه 79 99. كنت شريتها 80 اورو انا جابوها غادي يعاودوا يجيبوها وقيلا هي حاجه اللي عجبتني اللي غادي يجيبوها ثاني. غادي يجيبوا هذا تاع الدوش. هذا غادي يدير 34 اورو. شوفوا كيفاش داير، ديري من تحت الماشينه اللي عندها العبار تاع الدوش كيما هكا. شوفي ديري الماشينه وديري هذا بلاكار كاترونجي فيه لي برودوي كلشي اللي بغيتي. وكاين هذا تاع 39 اورو 99 حتى هو مليح، حتى هو كبير وكلشي. صراحه عجبني هذا شباب. بصح ما عنديش الفصال تاع الدوش ماشي كيما هكا غادي نبغي، فهمتوا؟ عجبني بزاف صراحه. غادي يجيبوا كيما هادو عاوتاني، هادو غادي يجيبوهم لو 13 فيفري. هادو تيكوت برو، هادو فيهم 3 غادي 3 3 7.99. هادو سوتينات البنات 7.99. ما عرفتش واش مليح السوتيان تاعهم. دو فيهم زوج وهادو واحد زوج هادو فيهم بنات 5 ب 7.99. هاد البيت هذا غيبقى شي حاشيكم فيهم 7 ب 4.99. وهادو لي كارطون تاع الشاشه وكل شيء. انا غادي نوريكم البنات. فوالا هادو هما وهادو البنات بلا ما نوريهم لكم صوالح. هادو راكم عارفينهم، هاد لي بروموسيون اللي يديروهم وكل شيء تاع الخدمه يعني. هذه اللي عجبتني هذه بنات وقيلا بنتوره، هي تاع البنتوره 19.99 غادي يجيبوها. هذه كاين هذه 11.99 باش هذه كاع ولا ما عرفتش. المهم بلا ما نبقاو نوريكم حاجه مانيش عارفتها. هذه بلا ما نوريهم لكم حاجه ما عرفتش ما نوريكمش. هذه هي الورد. شكري عشاق الورود، عشاق الورود قولها لي. كاين لي برودوي، كاين بزاف صوالح هاد يديروهم بروموسيون. كاين هاد القهوه هادي كيلو ب 2.99 غادي يديروها 6% البنات. معرفتش قهوه عيدان تعجبكم ولا لا. المهم انا جاني جربت قهوه عيدان ما نكذبش عليكم، باش نقول لكم حاجه مليحه ولا ما على باليش. كاين شوكولا، كاين دي بروموسيون غادي يديروا هادو بلا ما نوريهم لكم عارفينهم. Des dentifrices 50% sur le deuxième, 1,12 € la deuxième, 1,12 € le deuxième. سمحوا لي بنات كثرت عليكم الهضره. هذه هي صراحه كاين لي بروموسيون في دور توجور يجيبوا. ما بغيتش نوريكم كلشي، نتوما اصلا اللي عارفين شافيه ولا بصح ما توجور يجيبوا لي بروموسيون. هذه هي اللي بغيت نوريكم حاجه مهمه صراحه بغيت نوريها لكم. المهم نتمنى الفيديو نال الاعجاب تاعكم ونقولكم تهلاو لي راسكم. الناس اللي في اوروبا اللي بغوا لي يديروا توجور لي بروموسيون، انا يعجبني صراحه اللي يدير يعجبني فيه لي بروموسيون توجور يجيبوا جديد توجور. عندهم لا مارك تاعهم المو مليحه بصراحه. صراحه مليحه. شريت واحد لاسبيراتور من عندهم قلت لك اللي غادي يعاودوا يجيبوها 80 €. كنت شريتها من ليدل و مليحه بصراحه مليحه. بالنسبه لعشاق الورود غنوريكم بصراحه. نتوما البري يبان لكم البري غادي يبان لكم مقلوب ولا جابش. انا يعجبني الورد الاحمر، يعجبني الورد الاصفر. سمحوا لي البنات صوي. هذه البنات بالزياره بحال اللي نهضر معاكم. هنا جبت هذا كارني خام باش ندير كاش وصفه نديرها لكم نحطها لكم.
قلت لكم ليدل صراحة يعجبني، ليدل مليح، انا يعجبني بصراحة، وفي بزاف صوالح، في بزاف صوالح. هذه انا غادي نروح باسكو نفس الفيديو نفس النهار نفس ديك الدقيقة اللي كوبيت الفيديو حطيت لكم الفيديو، هذه ساعة ماشي نفس الدقيقة، ساعة هذه هي حبيباتي. وقلت لكم حاجه غير لي مهمه، حاجه اللي غادي يجيبوها، غادي نقول لكم هادو بعدا هادو باش ما تقولوش السبت غادي يجيبوه منا، باش يقولوا لي اخر منا. هادو حتى 17 فيفري ياك، وهادو حتى هما 17 فيفري البنات. باش نقول لكم الشيرات ما نبقاش حتى هادو لو 17، هادو لو 17 فيفري باش تعرفوا. بالنسبه للزيت اللي بغات الزيت هاد السبت غادي يجيبوه ان شاء الله، السبت الجاي لو 15 فيفري. وش ثاني عاوتاني لاسبيراتور غادي نقول لكم كاين دات البنات كيما هادو كلشي اللي وريتكم لكم كاع لو 17 فيفري ماشي لو 15. هادو واه لو 17، هادو سليبيات ولا تريكويات تقاشير لو 13، هادوك لو 13. بالنسبه للاسبيراتور ما عقلتش، انا غادي نقول لكم باسكو كاين البنات اللي باغيين يشريو لاسبيراتور ولا ورخيصه في ليدر، قلت لكم جربتها انا عجبتني. انا غادي نقول لكم تودرت لي والله. هذه هي الشيء اللي نتمنى على الشين تاعي ديال اعجابكم وما تمنوش مني. ها هي البنات لاسبيراتور غاديش تجي هاد السبت، غادي تجيب لو 17 فيفري. لو 17 مشيت دي بغات لاسبيراتور روعه راني نديرهم في الاشهار باطل. 17 اورو في شتو البنات اللي مغلطه، قلت لكم 17 اورو فيفري هي عندكم شتو 17 فيفري. لو 17 فيفري وي لاندي ماشي السبت، لاندي غادي كيجي هاد السبت لاندي البنات. اللي بغات تشري اسبيراتور والبنات روعه راني نشكركم راني نشكركم ونقولكم في الاخر. هذه هي، انا غادي نخليكم هنا حبيباتي ونقول لكم تهلاو لي في روحكم وباي باي عليكم. ما تنساوش البنات الاشتراك في القناه باش يوصلكم اي جديد اللي نحطه. ما تنساوش البنات الاشتراك في القناه، ما تنساوش واللايك، ما تنساوش البصمه، ودعموني بالدعم تاعكم اكيد راح نوصل. دعمكم نتوما راه غادي نوصل، اكيد نوصل. الا ما كانش الدعم تاعكم ما غاديش نوصل ان شاء الله. علاش لا، انا الحلم تاعي نتمنى القناه توصل، علاش لا. نتمنى اقل من عام ولا 5 اشهر توصل ان شاء الله قناتي، علاش لا. انا مهم حاجه نتمنيها الله، ماشي 5 شهور عام نتمنى قناتي ان شاء الله تفعل يا ربي وتطلع، ماشي غير تفعل ليا صاي، بغيتها تطلع تشويله تطلع، يكون عندي جمهور اللي يبغيني اللي توجور يقارعني.